أول شيء الدكتور حاكم طيري هو أراه إمام من أئمة الهدى بحق، وهو عالم جليل استفدت منه من سنة 2001 إلى اليوم وأنا أنهل من علمه، وأنا صديق لابنه سلطان أصلا، هو أبو سلطان. شوف، أفتخر بشيخنا الدكتور حاكم، فهو رجل بحق، رجل أمة بكلمته وقله، وليس سبة أن أنتسب إليه. ورحمة الله، ما شاء الله ما شاء الله، حياكم الله، كيف حالك؟ مساكم بخير، أموركم طيبة. احنا لازم نستغل هذا الوضع، وانا من رأيي ان احنا ننشر العنف من العراق، لازم ينتشر، بدل ما الاحتلال الامريكي هو اللي انتشر، العنف هو اللي انتشر ضد الاحتلال الامريكي. ننشر العنف في الكويت وفي البحرين وفي السعودية، ننشر في هذه الاماكن كلها، ولازم تتصلوا، انت لازم تعمل جناح سري وشباب ثوريين سريين، انت خليك واجهة وحزب وكلام ديمقراطي في هذا القضية، لكن هو عندك شباب، الاتصال بالشباب في العراق وقبيلة المطير، واتصال حتى بالشيعة، والشيعة الوهابية مكفرة عاملتهم كفار. هذا كل الاتصالات أخي القائد كلها موجودة. هذه الثورة قرعت أبواب الخليج الآن. لا حل يا أخوة إلا بالحكومة المنتخبة. كل الحلول التي تطرح على الشعب الكويتي حلول وهمية، ما لم ندعو إلى حكومة منتخبة تمثل الشعب الكويتي أحسن تمثيل ويشارك الشعب الكويتي باختيارها. الشعب الكويتي هو مصدر السلطات جميعا، الشعب الكويتي هو مصدر السلطات جميعا، ولا يوجد في الدستور. هذا كفر وإلحاد. مصدر الحكم هو كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وليس مصدره الشعب. هذا مذهب العلمانيين والليبراليين، وليس هو منهج الإسلام. نحن مرجعنا ومصدرنا هو كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. نعم.